اجي انا جيت هنا كده، خلاص انا ظبطت اموري وحطيت الجدران بتاعتي. ابدا بقى ان انا ارفع الايه، ارفع الحاجه بتاعتي. اجي بس هنا سريعا كده هعمل تريم. المره جربنا كيرف بوليون ومره هعمل تريم، واقول له جوين عادي خالص. واجي واحده واحده امسك كل ده كده. انا تقريبا من السلالم او من السكشن، لو جينا نبص مع بعض تلاقي واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة عشرة حداشر اتناشر تلاتاشر أربعتاشر خمستاشر ستاشر. 16 في 15 يعني احنا بنتكلم تقريبا في حوالي 200 حاجة و50. 16، 240. 240 يعني ارتفاع الدور عندي 240. فأنا هظبط دنيتي على إن ارتفاع الدور عندي كام؟ 240. فأنا هاجي واحدة واحدة خالص بالراحة خالص أهو. هاجي أمسك ده كده أرفع ده 240، وأجي أمسك ده أرفع ده كام؟ 240. تمام. كده انا حددت حاجتي، فاجي هنا ارفع دول كده اكسترود كيرف 240. نفس الكلام هنا اهو 240. نفس الكلام هنا. بس لو جيت تبص هتلاحظ ايه بقى؟ هتلاحظ ان انا عندي الحتة دي كده عبارة عن متر، متر 20، اللي هو يا دوب بس ارتفاع الايه، السور مثلا. تمام. ادي كده ده اول خطوة. تاني خطوة ان انا بحط البلاطة بتاعتي عادي خالص اهو، اللي هي دي كده. واقول له البلاطه دي هتبقى مثلا وليكن 15 مثلا. تمام. هاخد منها كوبي بس هنا كريفرنس، مش هحطهم فوق بعض، كريفرنس بس. احطها ايه؟ احطها هنا عشان ابقى عارف انا شغال منين وشغال ازاي. حتى انا المفروض ان انا اجيبها هنا كده. تمام. اجي بقى اعمل ده مثلا عندي هنا ده الفلور اللي هي البلاطه بتاعتي اهو، واعمل لها هايت. اجي اظبط الحته بتاعت السلم اهو، السلم بتاعي قلنا 16 سلمه. ادي واحدة. نظبط بس السلالم بتاعتنا متر 20. هو مثلا ممكن يكون عاملها متر 30 بما ان هي فيلا، في 30 مثلا اهو. وابدأ اعمل ايه؟ اظبط حاجتي كده. كده انا عندي دول 7. يبقى انا كده ناقصني هنا آه ممكن اعمل واحدة كمان. او مش لازم، ممكن اجي اعمل هنا كده آه ميرور الحتة دي. ويبقى عندي هنا واستخدم البلاطة الأخيرة تبقى هي الايه، ال16 بتاعتي. كده انا مسكت دول. اعمل ايه بقى؟ ان انا باجي بقول له واحده واحده كده، انا عايزك تبدا ترفع لي ب 17. اقول له كده ارفع لي 17 سنتي او 15 سنتي انا اسف. واضغط كنترول واشيل اول واحده، واضغط هنا كليك شمال وراها كليك يمين ان انا باكد له الامر ها كده. واشيل، واضغط كليك شمال في كليك يمين، واشيل كليك شمال في كليك يمين، وهكذا لحد ما ايه، ما ترفع سلمك كله. طبعا السلم الديزاين بتاعه بيختلف، وانت ممكن تقعد تعمل فيه اللي انت عايزه. بس يعني احنا مش هنتطرق في التفصيل بتاعته كتير قوي. فانا بس كل اللي انا اعمله ان انا بدل ما اخد 15 اخد مثلا 17، عشان يبقى الامر ايه، لوجيك شويه ان هم ماسكين في بعض. طبعا لسه في حاجات بقى، والحاجات بتاعت الريفت والكلام ده ايه، مش هنتطرق لها هنا، او مش هنعرف نتطرق لها هنا بمعنى صح. فاجي في الفلور، افتح الفلور، واجي في الحته دي كده، واقوم جاي ماسك دي، واجي هنا كده. ويا اما ان انا اجي على الشيدد مود واقول له تريم، وامسك الجزء بتاعي ده او البلاطه بتاعتي واقطعها وتبقى مجوفه من هنا، واضطر ان انا اعملها، او ان انا بالطريقه السليمه او بالطريقه الاصح ان انا اجي آه، امسك دي. اروح للشيدد مود
واقوم جاي قايل له اكسترود كيرف اهو، واجي هنا كده اقول له بوليان ديفرنس، يعني اقطع لي ما بينهم وحافظ على الايه، يقفل الحته تبقى شكلها شيك يعني. تمام. طبعا البلاطه بقى انت ممكن تظبطها، ممكن تعمل لها سكيل 1 دي اهو، سكيل 1 دي تجيبها لحد الاخر لو انت مثلا حاسس ان في حاجه غلط يعني. في اكتر من حل، ما تقلقش يعني من حيث الامر ده. واجي اجيب دول هنا، واجي بس اضغط كنترول كده، بس اروح للريفرنس ده ان انا اضغط موف كده اهو، موف، وامسك ده احطه فين، احطه هنا كده. يبقى انا كده حطيت الاتنين ايه، فوق بعض بشكل مبدئي. طبعا امسك دول كده اتاكد ان دول معمول لهم جوين ومعمول لهم كاب عشان اقفلهم. طب لو انا جيت بصيت لقيت ان انا عندي في مشاكل كده، يبقى في حاجة في الكيرفات، والكيرفات دي لازم تتمسح ايه، وتتعمل تاني. فنيجي هنا ان انا اقوم جاي اعمل هايد، اعمل، ارجع هنا تاني، امسك كل ده، اشيل الكيرفات، امسك كل ده، وامسك ده كمان، وامسك ده، واجي في دول كده اشوف انا عندي ايه المشكله. اه انا كان عندي المشكله ان انا عملت ايه، ان انا عملت ونسيت اعمل ترم. فاجي هنا بالراحه خالص، اتحرك مثلا بريفرنس، او اقول مثلا اتحرك لي مثلا 5000، واجي انضف الحته بتاعتي واظبط اموري. وممكن اعمل حركه حلوه بدل ترم، وممكن اعمل كيرف بوليون على طول اهو. كده احنا خلصنا. وكده ايه، الكيرفات بتاعتك تمام، ادي 5000 اهو، وانا دول عندي تمام ودول كانوا تمام. هات دول كمان كده، ده بس اللي هيتعمل له تريم، واقول له جوين. واجي هنا كده واقول له اكسترود كيرف 240، وامسك دول واروح من الريفرنس بتاعي اهو، واجي اقف هنا، وابقى كده انا ايه، عملت حاجتي بشكل مظبوط. لو جيت على الريندر مود ممكن ابدا احط ماتيريال صغير كده، الالوان اجي كاستم، واجي مثلا اعمل دي كده مثلا ايا كان بقى يعني، مش هنختلف فيها دلوقتي. الفلور مثلا ممكن تعمله، ممكن نسيبه ابيض، ممكن نعمله رصاصي شويه كده مثلا. بس طبعا يعني ايه، مش محتاجين ان احنا نركز في الحاجات دي دلوقتي. دي كده اول خطوه. طيب ممكن اجي هنا برضو، انا عندي اكتشفت ان انا عندي كمان كان عندي هنا أه حاجات من دي. فاجي هنا خالص بالراحه خالص اهو، واقوم اعمل له روتيت، واجيب موف، موف، اقفل الاورثو، واجي افتح الاورثو تاني، واضغط الت، واخد كوبي، واضغط الت واخد كوبي كمان اهو، واجي هنا اخد التلاتة دول كوبي، واخد التلاتة دول كوبي، وارفع دول كمان سيت بوينت، وارفعهم على نفس الحذاء بتاع ده اهو، على الزد اهو. واقوم جاي برضو موف من نفس النقطة اهو، واقوم جاي هنا واقول له اكسترود لحد الايه، الحتة دي. دول المفروض ان هم هيبقوا الفريم بتاع الازاز، فانا همسك دول كده واكد له على نقطة ان انا احطهم على الفريم، مش هيبقوا مع الجدران العادية. كل ده المفروض ان ده جلاس فريم، اللي هو هيبقى لونه اسود، او اللي هو احمر محروق، حاجة زي كده مثلا. كنت طبعا ان انا ايه، اعمل الريفلكتيفيتي والجلوسنس بتاعتها وبتاع عشان تبقى ظاهرة شوية. ممكن اجي هنا من الديسبلاي اقول له شيل الكيرفز ايدجز، ولو ان انا بفضلها يعني بتنفع، بتبقى انت شايف الامور فين، او انت وضعك ايه بالظبط. اجي بقى واحدة واحدة لحتة الازاز، برضو نفس الكلام، هاجي هنا كده اتاكد ان انا حاطط دول تمام. اجي كليك يمين واحطهم تشينج اوبجكت لاير. اجي بقى عندي هنا حتة الازاز. الازاز امره سهل ان شاء الله طبعا. كل اللي انت هتعمله ان انت هتبدأ تحط ايه، تحط جلاس كده وتديله اللون الازرق، يعني كأقرب حاجة مثلا للشفافية او كده.
انا هنا فين في الفيرست فلور. اجي مثلا هنا اهو، نفس الكلام اهو. ممكن بقى اللي انت ايه تاخد وتبدأ تظبط لو في حاجة محتاجة تتظبط، او الدنيا تمام خلاص يعني ايه الموضوع ما فيش فيه أزمة يعني. حسيت ان دي ممكن تنزل تحت شوية كده. تجيب ده شوية، عايز تتحرك بدقة قوي السيت بوينت واعمل كده. لا لو انت عايز تتحرك بدقة ومتناهية يعني، ممكن ادي ميرور هنا اهو. اجيب ده شوية اسرع. اجيب كوبي برضو اهو، مثلا ده وده كمان. ابدا برضو احرك دول سيت بوينت وما في اتجاه الاكس، فاقف عند اي ريفرنس له اهو. بضغط من الشمال لليمين عشان ما يمسكش الكيرف كله، يمسك النقط بس. تمام. وكده يبقى انا ايه خلصت الحاجات بتاعتي. امسك السلك، اضغط عليها كده سيلكت اوبجكت فيمسكه لي. فاجي هنا اقول له يا باشا اعمل لي اكسترود كيرف 240 مثلا. ومثلا هاجي اخد ريفرنس اهو، الريفرنس بتاعه اهو. موف، الريفرنس بتاعك اهو. عايز انت بقى ترجعهم ورا شوية مفيش مشكلة، بحيث ان هما ممكن تيجي لحاجة حلوة أوي تقول له select last created object، آخر حاجة أنا كريتها وتمسكها ترجعها لورا شوية. ممكن يكون في هنا واحد ممكن تطلعه فوق كده 240. ممكن ترفعه ل20 دي كمان أهو. كده في حاجة مش مظبوطة، ممكن تنزله كده تظبطه يعني. تمام. اجي برضو اعمل نفس الكلام، هاخد دول كده كلهم كوبي لان هو متكرر. اللهم الا في حته تحت دي اقول لك هتعمل فيها ايه. اضغط الت وانزل 260 اللي هو ال 240 بتاع ارتفاع الدور والايه والبتاع دي. حسيت ان الدنيا مش مظبوطه اقول سيلكت لاست كرييتد، واروح مثلا للفرونت مثلا او للرايت او ايا كان يعني. واقف على الشيدد مود. لا انا كده محتاج ان انا اقف في الفرونت، واروح كده هنا واقف على، يبقى انا كده محتاج اقف في الباك مش في الفرونت. اهو مثلا حسيت ان في فرق او في اختلاف شوية، ممكن يبقى انا كده نزلت اكتر من اللازم. يبقى انا ال20 زي اللي أنا حاططها ارجع اطلعها تاني. بس كده الدنيا مش مظبوطة قوي، فانزل اتحرك بقى ايه بالعين كده زي ما بيقولوا. تمام. في حاجة هنا مش مظبوطة، ممكن تعمل سكيل 1 دي عادي خالص اهو. تجيبها لحد هنا نفس الكلام تكبر ده. احنا مش في صدد ان انت تعمل لي كل حاجة صح، انا اهم حاجة بالنسبة لي انك تفهم تستوعب بس. تمام. هجيب ده كده شوية وهجيب ده كده شوية، احنا بنكريت حاجة بس يعني، احنا مش واقفين بالكرباج لبعض عادي. ممكن تغلط وتطلع غلطات عادي وتيجي نسأل فيها مفيش أي مشكلة عادي خالص. أنا كده خلصت الإزاز، طبعا هتكملوا باقي الإزاز انتم. تمام. برضو هحط نفس الكلام ده، هحطه فوق أهو. أقول له 240، أرفعها 20 كمان اللي هي ال20 بتاعتها. خلاص خليها 10 بلاش 20. ولا دي 5 كمان. يكون احنا عملناها 15 مش 20، معلش. اجي بقى هنا ايه واحدة واحدة برضه اعمل نفس فكرة الايه الازاز الناحية دي واعملهم. ونفس الكلام هنا يبقى فاضل عندي الابواب.